انا ايمان، عندي 23 عام، كنقرا في الجامعة وقربت نتخرج. عندي صحاباتي بزاف وعلاقتي بهم مزيانه، ولكن بعض المرات كنبغي نبقى بوحدي. كنهز الطوموبيل ونمشي ندور ونمشي نتفرج في افلام بوحدي. هادشي ما كيعنيش اني حزينة ولا وحيده، بالعكس انا مرتاحة في حياتي الحمد لله. واحد النهار كيف عادتي خرجت مشيت تفرجت في واحد الفيلم في السينما، ومشيت لواحد القهوة حدا البحر. بقيت جالسة وكنخربق في التليفون ديالي. عيطت ليا صاحبتي ونضت خرجت من القهوة غير باش نهضر في التليفون ونرجع. منين رجعت لقيت واحد الواحد غادي يجلس في بلاصتي. ما ردش البال ال sac اللي حاطه في الكرسي الاخر، قصتو في ظهرو وقلت له سمح لي راه هادي بلاصتي. دار لعندي وقال لي سمحي لي، وبقى كيشوف فيا. تبسمت في وجهه وجلست، وهو مشى لبلاصه اخرى وبحال تقابل معايا كيشوف فيا بنص عين، وانا درت نضاضري وحطيت راسي. منين جلس وهو كيهضر في التليفون، كان في الاول كيهضر غير على الخدمة، يمكن شوية يقلبها الو غزلان، الو منال، الو ساره، الو chérie، الو ma belle. صافي فهمت هو شنو اش من نوع. بلاتي بعدا نوصف ليكم باش تعرفوا بعدا على من كنهضر، عندكم الدوخو. ما شفتش فيه مزيان، ولكن بان ليا من النوع اللي عاطي العين، باقي شاب طوله وتجويده ولابس مزيان، ابيض وداير شوية د اللحية ولكن غير زواق، حروفو شهبين شوية. المهم مني سمعتو كيهضر في التليفون ما حملتوش، وبان ليا بلا هو من النوع اللي ما كيخلي حتى وحده، وكل نهار خارج مع وحده وحاسب راسو. المهم ما علينا، انا ما بقيتش تسوقت ليه، صافي نضت بحالي ورجعت بحالي للدار. وبالمناسبة انا كنسكن في مدينة والجامعة في مدينة، وفين كنمشي ندور ونمشي للسينما في مدينة اخرى، وكلهم قراب لبعضهم. المهم دازت 2 سيمانات، خرجت انا وصحاباتي مشينا للسينما، ومن بعد مشينا لنفس القهوة جالسين كنضحكوا، حتى كحل العفطه ديال هذيك المرة جا دخل عاوتاني. غير دخل لاح عينو فيا وانا قلبت وجهي، صراحة ما عجبنيش وما حملتوش، وهو ما حطش عينو عليا وانا كنحصلو غير بنص عين. جينا غاديين ناض حتى هو، وتصادفت انا وياه في الخرجه ديال القهوة. قال لي تفضلي انت الاولى، قلت له لا غير تفضل. ما عاودهاش معايا، خرج ركب في طوموبيلتو وزاد. زدت كرهتو كتر منين دار هكاك في باب القهوة، زعما كاع هادشي عياقه. ما علينا ما تسوقتش وزدنا. دازت شي يومين ورجعت باش نتفرج في واحد الفيلم، حيت انا من عشاق الافلام. قبل ما ندوز للسينما دزت لهاديك القهوة باش نسول على واحد ال chargeur نسيتو تما، وانا داخله بان ليا هز راسو وحطو عاود هز راسو باش يتاكد. تصدم، انا جاتني الضحكة من هذيك الطريقة باش دارها، حطيت راسي وحبست الضحكة. مشيت خديت ال chargeur وخرجت. غير خرجت ركبت في الطوموبيل، بان ليا حتى هو خرج مزروب وركب في طوموبيلتو. غير انا زدت بان ليا حتى هو زاد ورايا. شنو زعما غادي يتبعني السيد؟ والله الا تبعني، والطريق عامرة وشحال هو غادي ورايا. شوية ما بقاش بان ليا ورايا، وقفنا في stop. بقيت كنشوف في المراية والو ما بانش، انا كلي درت وكنحنزز والو ما بانش. جيت ندور وجهي على اليسار ديالي من الشرجم، وهو يبان ليا واقف جنبي وكيشوف وكيضحك، زعما راه عاق بيا بلا كنقلب عليه. تزنقت وما حملتش راسي، خنزات فيه ودورت وجهي، وهو غير شعل الضو الخضر عفط عفطه وحده وزاد نيشان. بالحق انا ضرت وقلت صافي تهنيت منه. مشيت حطيت الطوموبيل ودخلت للسينما غادا وكندور بجنابي زعما لا يكون تابعني. يخ هذا مالو دار فيا هاد الحالة. صافي ما تسوقتش ومشيت دخلت للقاعه اللي فيها الفيلم. دخلت وجلست وكنتسنى الفيلم يبدا. صونا التليفون ديالي، خرجت كنجري باش نجاوب، وانا خارجه باش نجاوب كنشوف في التليفون. يلا حليت الباب وانا نتصاطح مع شي حد وطيحت ليه القليه اللي كان هاز. بديت كنقول اوه اسمح لي عافاك، ومع الظلام شوية هزيت راسي وانا نلقاه كحل عفطه. قال لي لا لا ماشي مشكل، اويلي هذا مالو هاد النهار علاش كيقلب؟ خلاني حاله فمي ودخل. انا هضرت في التليفون، دخلت وجلست. لا لا، هذا كيقلب على خزيت. ناض وتحول وجلس في الصف اللي انا جالسة فيه، بيناتنا 6 ديال الكراسة. الفيلم كامل وانا كنفكر في هاد التخابيق، قلت الا جا هضر معايا غادي ندور فيه. سالا الفيلم، هزيت صاكي دغيا وخرجت. وانا خارجه حتى حسيت بشي حد شد ليا في كتفي، قلبي بدا كيضرب. جيت ندور، ضربت وانا لقاها واحد البنت جابت ليا واحد الشال كنت معلقاه في الصاك، مع الزربه طاح ليا. صافي عاد بردت، كان كيسحاب ليا هو. لحت عيني ورايا وانا نلقاه جاي، حطيت راسي وزدت كنزرب وكنقول ما زربت. وصلت لباب الطوموبيل وبديت عاوتاني بلا ما نحس كنقلب عليه، كنت كنقلب عليه غير بنص عين، حتى وليت كندور راسي هنا ولهيه بحال الحمقى، حتى بان ليا من بعيد حل الباب ديال الطوموبيل ديالو وواقف وكيشوف فيا وكيضحك. ويلي عاوتاني دارها بيا. صافي قلبت وجهي دغيا وطلعت للطوموبيل وزدت، وهاد المرة حلفت ما نقلب عليه. صافي مشيت لدارنا. دازت شي سيمانه، صاحبتي اللي ساكنة déjà في هذيك المدينة اللي فيها القهوة عيطت ليا وقالت لي نتلاقاو، وهاد المزغوبه ما بانت ليها غير هذيك القهوة. قلت ليها لا شوفي غيرها، قالت لي لا عافاك هذيك زوينة كتعجبني. صافي قلت ليها واخا، الا قلت ليها لا غادي تبقى تقول لي علاش ما علاش، وانا ما فيا اللي نعاود. ما علينا، مشيت وصلت عيطت ليها، قالت لي غير دخلي تسنيني انا ربع ساعة نكون عندك. ايوا جيت داخله وكندور فراسي بحال الحنش، سكانيت القهوة كاملة. صافي ما كاينش. مشيت جلست بقيت كنخربق في تليفوني شوية وانا نسمع شي حد طالق داك الفيديو ديال لا كنت خدام يلا عاد كون جيت. ما حسيتش براسي حتى طلقت واحد الضحكة وبديت كنكركر بالضحك. هزيت راسي باش نشوف شكون هذا اللي طالقو، بحال العفطه عاوتاني كيشوف فيا وكيفرنس. انا جمعت الضحكة وحطيت راسي، اويلي اش هاد الشوهه، هذا وقتاش جا، منين دخلت ما كانش، ياك ما كان لداخل وما شفتوش. المهم وانا في الوقت اللي كنتسنى وجهي يرجع ليه لونه، وقفت صاحبتي قلت ليها يلا نبدلو القهوة. قالت لي علاش؟ قلت لها غير يلا من بعد ونشرح ليك. وحنا يلا غادي نوضو، بدينا كنسمعوا شي غوات في القهوة، شي حد كيغوت في القهوة لداخل مع السرباي، عطل عليه داكشي اللي طلب. انا وصاحبتي جالسين كنتفرجوا حتى بان ليا كحل العفطه كيزرب، مشى كيهضر مع داك السيد، وانا نقول يخ على رزقه شغلو حاشي راسو. صاحبتي قالت لي كتعرفي؟ قلت ليها لا غير كيبان ليا ديما هنا. شوية كنسمع السرباي كيقول لا كحل العفطه، كيقول لك كحل العفطه والله الشاف الى هاني، كنتسنى غير وجدوا ليه داكشي اللي بغا. اويلي على الشاف. زدت حليت ودني مزيان وانا نسمع كحل العفطه كيقول للسيد اسمح لينا اسيدي وغادي نعوضوك هادشي اللي طلبتي بلا ما تخلصو وكنعتذروا. قال لي هذاك السيد انا بغيت مول الشي. كحل العفطه قال له انا هو مول الشي. وانا نقول عليها ديما نابت هنا. صافي نضت انا وصاحبتي قبل ما يشوفني، خرجنا بالسابه للطوموبيل، كنت حاطاها بعيدة حتى جيت نطلع ليها وانا ننزل، وبقيت حاضيه باب القهوة من بعيد. صاحبتي طلعت وكتقول لي ويلا مالك، قلت لها غير صبري. بقيت واقفة حاضيه باب القهوة وكنفرنس فرنسه شريرة، بقيت حاضيه حتى بان ليا كحل العفطه خارج وكيقلب وكيلوح عينيه هنا ولهيه، تلف ديال بصح حتى شافني وبديت كنضحك وركبت في الطوموبيل. بقى كيضحك ودار ليا بيديه زعما برافو، حيت رديت ليه تقوليبه اللي كان كيقولبني. مشينا بدلنا القهوة وشرحت لصاحبتي كلشي، بقات كتموت بالضحك. وصافي قررت اني ما نعاودش نعتب بهذيك القهوة، وقررت باش نحيد هادشي من بالي، واستمريت في حياتي ونسيت هادشي، ولكن ما بغاش يتنسى ليا. فين ما كنتفكرو كنبدا نضحك. دازت شهرين على اخر مرة شفتو فيها. واحد النهار خارجه من باب la fac، وقف عليا واحد الولد وهاز مشموم الورد، قال لي انتي ايمان؟ قلت له oui. قال لي تفضلي ووقعي هنا عافاك. انا بقيت مصدومة وقعت، قلت له من عند من هذا؟ قال لي انا غير كنوصل ما كنعرفش من عند من. قلت له باش عرفتيني بلا انا هي ايمان؟ بقى كيفرنس وزاد وما جاوبنيش، وهذا عطاهم حتى تصويرتي، كلشي بقى حاضيني. ها اللي كيصفق، ها اللي كيقول لي سعداتك حسدناك، ها اللي بغى نعطيهم منه ورده. يخ، ما خلاوني كاع نفرح به في خاطري. بقيت كنقلب وانا كنلقى ورقة مكتوبة فيها توحشتك. اول حاجة طاحت ليا في بالي هو كحل العفطه. تما فين بديت كندور راسي وكنقلب عليه وكنتسنى كيف ديما يديرها بيا ويبان ليا كيضحك، ولكن هاد المرة ما بانش. بقى فيا الحال بزاف وبديت كنقول واش هو ولا لا، والا كان هو كيفاش عرفني كنقرا هنا؟ 100 سؤال طاح ليا في بالي. مشيت للدار هذيك الليلة ما نعستش، بقيت الليل كامل كنفكر كيفاش وشكون وواش هو كحل العفطه ولا غير جاب ليا الله. نمشي نسولو لا البساله هاد القضية. صافي قلت حتى يبان على خاطره. مشيت لغت ليه la fac، دخلت للمدرج انا الاولى باش نقاد شي امور حيت كان عندي واحد العرض، وانا نلقى في السبوره مكتوبة ايمان كنبغيك. بديت كنمسحها دغيا، الدنيا دارت بيا. شكون هذا؟ شكون؟ واش كحل العفطه؟ زعما كاع هذيك العياقه كلها وفي هذا رومانسية؟ ما نظنش. صافي حاولت ننسى. وفي نفس هذاك الشهر كان عيد ميلادي، ودرت حفلة صغيرة في الدار عرضت فيها غير على صحاباتي وحنا كنحتفلوا. عيطت ليا ماما، ايمان اجا بنتي راه واحد ال facteur بغاك لتحت. مشيت نزلت وتصدمت، اش هادشي؟ اش هادشي اسيدي؟ انتي هي ايمان؟ oui انا هي ايمان. اولا كنقول لك عيد ميلاد سعيد، ثانيا وقعي ليا هنا هادي حلوة واش ممكن تخليهم يطلعوها؟ قلت ليه واخا، وانا مصدومة وحاله فمي. وهاد ال cadeau الا جاك ثقيل انا نطلعو ليك، وهاد مشموم الورد. بقيت غير حاله فمي. والواعره كلهم دايرين تيشورتات مكتوبة فيهم عيد ميلاد سعيد ايمان. قلت ليه اسيدي شكون قال لكم ديروا كاع هادشي ومنين جبتوا عنواني؟ قال لي سمحي لي حنا غير كنوصلوا ما عندنا حتى شي معلومات. صافي حطوا داكشي ومشاو. الحمد لله ما كانش بابا، اما كون دار ليا استنطاق ديال ايامات الاستعمار. ماما يلاه بغات تبدا تسولني وانا نقول لها ماما قصة طويلة يسالي هادشي ونعاود لك كلشي. صحاباتي ما فهموا والو، الحلوة قدها قداش فين تبان قدام اللي جبت انا. سالت الحفلة كلشي مشى، جلست كنعاود لماما ما فهمت والو مسكينه. حدها قالت لي ايمان هادشي عجيب وغريب، عندك بنتي شي نهار يسرقك هذا اللي كيدير هادشي. بقيت كنضحك قلت لها ماما اش جاب الورد للسرقه. دخلت لبيتي كنشوف هذاك ال cadeau لقيت فيه نونوسات بزاف وقلوبه مكتوبة فيهم ايمان احسن ريحه كنبغي. ويلي هذا كيفاش عرفها؟ والشوكولا ويلي هذا باش عرفني كنحمق وكنتسطى على الشوكولا. لا بزاف هادشي، خاصني نتاكد شكون هذا. وقررت باش نمشي عنده القهوة. لا غد ليه نط ومشيت، ومع الطوموبيل كانت مغبره لقيت مكتوب فيها ايمان والله حتى توحشتك. وقفت ومسحت بعد هذيك ايمان ما علينا. مشيت القهوة دخلت وانا مرتبكه ما بانش ليا كحل العفطه. مشيت عند السرباي قلت ليه السلام عافاك كاين كحل العفطه؟ قال لي شكون؟ ويلي اش قلت؟ قلت له اسمح لي بغيت نقول لك الشاف ديالكم واش كاين؟ قال لي لا اختي راه مسافر هادي شي شهر خارج المغرب. صدمني وقلت ليه ما عرفتيش وقتاش غيرجع؟ قال لي لا اختي ما عرفتش، رجعي السيمانة الجاية وسولي، والا كان عندك شي message قوليه لينا نوصلوه ليه. قلت له لا صافي شكرا. تقلقت وبقى فيا الحال بزاف ورجعت في حالي، وكنقول وقيله محال هو راه سافر، كيفاش زعما كيوصيه على هاد الشيء من بعيد؟ محال. صافي بقيت كنتسنى سيمانه باش نرجع نسول، ودازت سيمانه ومشيت باش نسول. قبل ما نوصل القهوة بشي شوية غادا في الطريق وهو يقيسني شي واحد بالطوموبيل من اللور. وقفت ونزلت، الضربة كانت خفيفة. نزل بدا كيقول لي سمحي لي، قلت له مالك ما كتشوفش؟ قال لي صافي انا نصوبها لك. حنا عاد كنهضروا هذاك الولد صونع عليه التليفون، مشى كيهضر في التليفون ورجع قال لي اختي صبري نتسناو مول الطوموبيل حيت انا غير مخلينها عندي ماشي ديالي. قلت له شوف انا راه مزروبه. قال لي غير صبري عافاك ها هو جاي. عرفتو شكون هو مول الطوموبيل؟ كحل العفطه. ما تخيلوش باش حسيت، جاتني الدوخه، قلبي كيضرب، رجلي فشلو عليا. من شفتو عاد عرفت راسي شحال توحشتو. نزل من الطوموبيل ديالو وجا جاي وكيشوف فيا ما حطش عينيه. شوية دارت ليا الطن في راسي، قلت هادشي غير بالعاني، هو تعمد يدير ليا هاد الفيلم ديال الطوموبيل. بحدو كيقرب، محد قلبي غادي يسكت. قرب لعندي ومد ليا يديه باش يسلم، مديت ليه يديا باش نسلم. قال لي لالا ايمان لاباس؟ غير نطق بسميتي عرفت بلي هو مول هادشي كامل، وتاكدت 100% ان لساني تعقد، ما قدرتش ننطق بحتى كلمة. قال لي صافي انا غادي نصلح ليك الطوموبيل. قلت ليه صوتي بزز باش خرج، لا صافي ماشي مشكل بلاش. قال لي عيد ميلاد سعيد، واخا جات معطلة شوية. قلت له اذا انت مول داكشي كامل. بدا كيفرنس، صافي ما قدرش نبقى واقفة معاه اكثر. كان عندي شله ما يتقال، ولكن ما بقيت قاده نقول حتى كلمة. صافي زدت باش نمشي بحالي، وقلت حتى نرتب افكاري ونرجع نسولو على كل شيء. وهو يشدني من يدي، قال لي ايمان ما غادي تسوليني على والو؟ بقيت شحال ساكته ما هضرتش، ما تخيلوش شحال حشمانه، ما قدرتش نشوف ليه في وجهه. تشجعت وقلت له ماشي دابا، انا دابا ما قادراش نهضر، بسلامه عليك. ركبت وزدت بحالي. غادي تقولوا لي مالك ما هضرتيش هذيك الساعة؟ غادي نقول لكم ما يمكنش، كان خاصني ضروري نجلس مع راسي ونفكر مزيان ونرتب افكاري وكيفاش غادي نتفاعل مع هادشي وباش ناخذ قرارات صحيحه. وفعلا داكشي اللي درت، مشيت حدا البحر في واحد البلاصة calme، بقيت 2.5 ساعة وانا تما جالسة كنفكر، لدرجة جبت ورقة وستيلو باش ما نتلفش، وسجلت فيها كاع افكاري. صافي دابا وضحات الصورة وحطيت النقط على الحروف وريحت بالي. دابا وليت مزيان ووليت عارفه شنو غادي ندير. رجعت للدار واول حاجة درت هي عاودت لماما كلشي. ماما كتثق في قراراتي وقالت لي خليك ايمان قوية كيف كنعرفك وما تضعفيش قدام امور بحال هادو. هذا بنتي الا بغاك غادي يجي يدق باب داركم والله يدير ليك اللي فيها الخير. فعلا هضره ديال ماما كتريحني بزاف. هاد الليلة غير كل الليالي نعست مساحة، وحتى الفرحة كانت باينة عليا حيت عرفت شكون مول كاع هادوك المفاجآت. قررت اني بعد 3 ايام غادي نمشي نتواجه معاه ونسولو على كل شيء. فقت الصباح دخلت la fac، من خرجت كنلقى الطوموبيل ما كايناش. ويلي اش هاد العجب، سرقات زعما. هو يجي عندي واحد الولد سلام لالا ايمان، عرفتو هاد الولد هو نفس الشخص اللي كان وصل ليا الورد هذيك النهار في la fac. قلت له سلام بلا شك انت صيفطك بحال عفطه. قال لي كيفاش؟ قلت له لا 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 والو. قال لي المهم راه هزينا الطوموبيل غادي تصاوب وغدا غادي تكون عندك. وقال لي المهم احنا حطينا لك الطوموبيل اخرى قدي بها اليوم وغدا ملي نرجعوا لك الطوموبيل. ها هما السوارت، والله يخليك ما تسوليني على والو ونهارك مبروك. انا كيف ديما مصدومة، خديت سوارت مشيت طلعت في الطوموبيل، بغيت غير نعرف هاد كحل عفطه اشنو باغي، شكون قال ليه يصاوب ليا خرشاشتي واش شغلو. وبديت كنهضر غير بوحدي. صافي سكت ورجعت بحالي وعاودت لماما كلشي. هي براسها حارت ما بقات تعرف شنو كتقول. ما علينا، فقت الصباح ومشيت la fac، ساليت قرايتي وخرجت. لقيت ساليت قرايتي جيت خارجه لقيت خرشاشتي الحبيبة كاينه مغسوله ومقاده، وشحال من ضربه قديمة كانت فيها حتى هي مقاده. لقيت نفس هذاك الولد. سلام لالا ايمان، ها هي السيارة ديالك تفضلي، والا بانت لك شي حاجة ماشي تلهيه قوليها نصيبوها. قلت ليه لا صافي ما بغيت والو شكرا. عطيته السوارت ديال هذيك الطوموبيل وطلعت في طوموبيلتي. شوية كنسمع هذاك الولد كيهضر في التليفون. الو الشاف. صافي الشاف كلشي هو هذاك. الشاف واخا الشاف كن هاني الشاف بسلامه الشاف. لا وه زاد في هذا الشاف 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 مالو على حالته كاع هادشي بروتوكول. زدت في حالي مشيت للدار عاودت لماما عاوتاني كلشي. قالت لي ايمان ديري هاد حد لهاد الشيء بنتي صافي. داكشي اللي درت على غد ليه مشيت باش نتواجه معاه. وصلت القهوة كان واقف على بابا، شافني جا لعندي، هبطت الزجاج قال لي bonjour ايمان، كنت متاكد غادي تجي اليوم. قلت له جيت باش توضح ليا شحال من حاجة. قال لي واخا غادي نبعدو شوية من هنا ونهضروا. يلا انا غادي نزيد قدامك وانت تبعيني. قلت له واخا صافي. زاد تبعتو، عرفتو فين مشى؟ مشى حدا البحر، نفس البلاصة اللي كنت مشيت ليها باش نفكر. زدت تصدمت، اذا هو تبعني وعارفني جيت هنا. وصلنا، نزلنا من الطوموبيل وتقابلنا. هنا غادي يتبدلوا امور بزاف وغادي نتصدم شحال من صدمة. مد يديه باش يسلم، مديت يدي حتى انا. سلام ايمان، انا اياد. الله الله، كحال عرفت سميتو اياد. قلت له متشرفين. قال لي شنو باغي تعرفي؟ قلت ليه بغيت نعرف كل شيء، شكون انت وشنو باغي مني، وكي درتي عرفتي عنواني وعرفتي فين كنقرا، كي درتي عرفتي نهار عيد ميلادي، منين جبتي هادشي، وباش عرفتيني هذاك النهار جاية، باش درتي هذيك الفيلم ديال الطوموبيل، باش عرفتي هاد البلاصة عزيزه عليا، باش عرفتي نوع الريحة اللي كتعجبني، باش عرفتي الشوكولا اللي عزيز عليا، وباش وباش وباش. بغيت نعرف كلشي اسي اياد. قال لي واخا كلشي غادي تعرفيه. الصراحة وانا واقفة كنهضر معاه تفكرت بالله راه بو بنات وراه باينة من نوع الزايغ، وراه مستحيل غادي نتفاهم معاه، ويعلم الله هادشي اللي دار معايا ما نعرف مع شحال من وحده دارها معاها. قال لي مهم سمعيني، قال لي مهم سمعيني. تكيت على الطوموبيل وتقابلت مع البحر وهو واقف بجنبي. بدا كيهضر، ايمان انا نهار شفتك تبدلت فيا شحال من حاجة، عمري ما شفت شي بنت كتحشم وتحط راسها، عمري ما شفت شي بنت شافتني وما غمزتنيش وما دارتش بيا باش تعرفني. بنت محترمه ولباسها انيق ومحتشم، بنت كتمشي وحاطه راسها، زيد على هادشي النور اللي باين في وجهك. انا ايمان ما نكذبش عليك، ما خليت حتى نوع ديال البنات ما عرفتش، ولكن انتي غير. قلت له باينة اصلا. قال لي عافاك ما تقاطعينيش. قال لي النهار الاول فاش شفتك عجبتيني، النهار الاخر قررت نتبعك، ما خليت فين تبعتك ودرت الناس يتبعوك هذيك المدة كاملة، هادشي كامل باش نزيد نتاكد واش وجه ايمان زوين بحال اخلاقها. وهادشي اللي وقع من الدار la fac وكتدخلي بكري للدار، هادشي في الاول جاني غريب، قلبي زاد كيتعلق بيك نهار على نهار. اما عنوانك واسمك وعيد ميلادك ما كانش شي حاجة صعيبة باش نعرفها، عرفتو بطريقتي. انا كنسمع ليه وقلبي غادي يسكت. توحشتك وتوحشت نشوفك ونشوف ابتسامتك. قلت ليه شنو كتنتظر مني دابا؟ قال لي بغيت نزيد نتقربوا من بعضنا، انا ما باغيش نخسرك. هاد الكلام طاح عليا بحال الماء البارد، وتشجعت وقلت ليه هادشي هو اللي ما غاديش يكون، بسلامه. وهو بقى مصدوم، بقى واقف ما قدرش يتحرك، غير زدت دموعي بداو كينزلوا. انا غادي نشرح لكم علاش قلت ليه هكاك. البنات راه عينو زايغه ومن نوع ديال السهرات والنوادي الليلية، نوع ديال كل نهار معنق بنت، نوع ديال حاس براسو بزاف، وانا ما يمكنش نتفاهم مع هاد النوع بحال هذا، راه غير غادي نكذب على راسي. انا عمري بغيت ولا حبيت، ولكن هذا ولا قلبي كيضرب غير ليه. قررت ندير حجر على قلبي ونحيدو من بالي. رجعت للدار هاد المرة ما عاودت والو لماما، حيت انا براسي تالفه وما بغيتش نتلفها. بقيت 3 ايام ما كنخرج، حتى اليوم الرابع صونا التليفون. جاوبت، قال لي الو ايمان معك اياد. قلت ليه منين جبتي النمرة عاوتاني؟ قال لي راه عندي من شحال هادي، ما بغيتش نباسطك، ولكن من غبرتي قررت نعيط لك، ياك ما مريضه؟ قلت له لا ما مريضاش، غير بغيت نرتاح شوية. قال لي واخا تهلاي في راسك بسلامه. قلت له شكرا بسلامه. غير قطع بديت كنبكي وليت حزينة، ولكن قررت انه كيف ما هو تبعني وراقبني حتى انا غادي نتبعو ونراقبو. فقت الصباح بكري وخرجت، خرجت الصباح عيطت على واحد الصديق باش نتبادلوا انا وياه الطوموبيل. مسكين ما قالش ليا لا، هادشي باش ما يعرفنيش اياد بلا تبعه. مشيت بقيت قريبه من القهوة حتى بان ليا دخل وخرج، مشيت بقيت تابعاه. مشى للمحطه ديال التيران، بقى واقف حتى جات واحد خيتي، نزل كيعنق ويبوس فيها. ها اللي قلنا. مشاو لواحد ال resto، جلسوا تغداو كيضحكوا كيكركروا. وراه صورته منين كان كيسلم عليها في المحطة. ما علينا، جاو خارجين عاوتاني، وصلها المحطة عنقها ومشات. انا كنشوف هادشي وكنزيد نحقد عليه. شوية مشى لواحد الشركة، دخل وخرج. مشى عاوتاني لواحد ال resto، دخل وخرج. هذا مالو غير كيطير بوحدو. شوية رجع للقهوة، غير وقف فيها. وهي تنزل واحد خيتي من الطوموبيل، جات كتجري عندو كتعنقو، وهو بحال ما عجبوش الحال. بقاو واقفين كيهضروا وكيهزوا في يديهم. شوية جراتو باش يركب معاها، ومشى ركب معاها ومشى حدا واحد البحر ونزلوا. هي كتعنق فيه وهو كيبعدها عليه وكيغوت عليها. انا ما كنسمعش شنو كيقولوا، انا كنشوف كيفاش كيتحركوا. شوية بدات كتبكي. شفتوا هاد النوع ديال اياد كيخليو البنات يتعلقوا فيهم وكيمشيو وكيبدلوهم بحال البطاطا. ما علينا، هو زاد كينفر، خدا الطاكسي صغير ومشى. هاد المرة ما تبعتوش، هاد المرة بغيت نتبعها هي. صافي ركبات وزادت، تبعتها. دخلت لواحد الصالون كي داير غير ال brushing، الشعر قصير ب150 درهم. دخلت حتى انا، واخا ما عرفت ما ندير شعري ودايره الحجاب، قلت مهم نصايب ضفاري. 250 درهم! سير اياد، اش بغيت ليك؟ زيتيني في 250 درهم على والو. صافي جلست، هي جبدت التليفون، اللي فهمت بلا الصالون وقيله ديالها ولا ما نعرف. مهم عيطت على شي صاحبتها باش تشكي ليها، وانا طلقت ودني مزيان. كنت عارفه اش سمعت. سمعتها كتقول ليها اياد خلاني اصاله، صافي ما بقاش باغيني، وقال لي هذه اخر مرة نعاود نشوفك قدامي. ومنين سولته قال لي لقيت اللي كنت كنقلب عليها وانا كنبغيها، اما انا كنت غير نزوة في حياته. ما نكذبش عليكم، فرحت وبديت كنفرنس. هذيك اللي كتصيب ليا ضفاري ما فهمت والو، قلت ليها كتهريني في صبع يديا، ولكن شوية وهي دير ليا الطن في راسي، راه يمكن كيهضر على قبل هذيك اللي هزها من المحطة قبيله. صافي تما تصدمت وانا نقول راني غير كنحلم. الاخرى مازال كتهضر في التليفون، كانت كتقول لصاحبتها والله لا بقيت فيه غير بلاتي. صافي ساليت وخرجت وشديتها طريق وحده حتى للدار. وانا غاده عند الولد باش نرد ليه الطوموبيل، لقيت هذاك اللي خدام عند اياد واقف ورا طوموبيلتي. بقيت كنموت بالضحك، اكيد كان معول يتبعني ولكن قلبته، حيت منين مشيت عند الولد باش ناخد السوارت حطيت الطوموبيل حدا باب العمارة وطلعت عند الولد لدارو باش نسلم على ماما حيت كنعرفها، وباش ناخد السوارت حيت كان عاد فاق ما فيه ما ينزل. من خديت السوارت نزلت نيشان الكراج وهزيت الطوموبيل، والخرجه ديال الكراج من اللور ديال العماره، اذا ما شافونيش هادو اللي كيتبعوني. وحتى انس الصديق ديالي منين بغى يخرج هز الطوموبيل ديال باباه، اذا طوموبيلتي ما تحركاتش من بلاصتها. وهذاك اللي تابعيني عند بالهم انا راه منين دخلت العمارة ما خرجتش. ما علينا، جيت حطيت الطوموبيل ديال انس حدا طوموبيلتي ونازلة كنضحك. الاخر اللي حاضيني تخبع هو مصدوم. جا انس، عطيتو الطوموبيل وشكرتو، قال لي غير شرحي لي، قلت ليه حتى من بعد ونشرح لك. غير دخلت للدار بدا تليفوني كيصوني، اياد هو اللي كيصوني، اياد هو اللي كان كيصوني. بديت كنضحك، جاوبت الو. قال لي الو، درتيها بيا هاد المرة. قلت ليه بغيت نفهم علاش داير اللي تبعوني. قال لي صافي الا قلقاتك هاد القضية كنوعدك ما غادي ندير حتى حد اللي يتبعك، غادي نبقى نتبعك انا. قلت ليه حتى انت ما تبعنيش. قال لي لا سمحي لي هذه ما نقدرش نوعدك بها. سكت وهو يقول لي علاش درتي هاد الشيء وعلاش تبادلتي بالطوموبيل؟ قلت ليه حيت كنت بغيت نتاكد من شي حوايج وصافي تاكدت منهم. قال لي شنو هما؟ قلت ليه شفتك وليتي كتدخل فيا بزاف. وانا كنهضر معاه كنسمع شي وحده كتعيط اياد اياد. قال لي سمحي لي انا شوية ونعاود نعيط لك. قلت له لا ما تعاودش تعيط، وهاد النمرة غادي نحيدها. ايمان الله يهديك ايمان. تيت تيت. قطعت عليه وطفات التليفون. هاي هاي على كحل العفطه ما كيمرقش، كيهضر معايا وحده صحاباتو يخ من رجال وما يجي منهم. صافي على غد ليه مشيت la fac، كنت بغيت نمشي نتغدى، بغيت نتمشى شوية، خليت الطوموبيل حدا la fac ومشيت نتغدى على رجلي. تغديت ومشيت بقيت كندور على رجلي، تبعني واحد الواحد نجي ولا تجيني فراس. اختي واحد دقيقة عافاك. انا تعصبت وقفت نشوف طاكسي صغير نرجع بحالي. وقف عليا وقال لي غير دقيقة عطيني غير النمرة. ما جاوبتوش وزدت شدني في يدي حتى كيبان ليا كحل عفطه دفعو. قال لي ما حشمتيش؟ وهو يضربو الاخر ناض وهرب. قلت ليه واش ما غاديش تبعد مني؟ فين ما مشيت تابعني، يا تابعني انت يا مصيفط الخدامة ديالك. قال لي لا ما غاديش نبعد عليك، نموت الا بعدت عليك. بقيت كنضحك، قلت له باركه من الهضرة ديال الافلام، وزدت شدني من يدي قال لي اجي فين غادا، راه الطريق خاوية، دابا يتلاقى لك شي حد، اجي طلعي نوصلك. وانا غادا ساكته وما كنجاوبش، هو يقول لي طلعي بخاطرك ولا نطلعك بزز. جا جرني من يدي وطلعني. قلت ليه اش هاد البساله عندك، يسحاب لك انا بحال هادوك صحاباتك اللي كل مرة طالعه معاك وحده في شكل. بقى كيضحك. زدنا مشينا، قال لي عاد فهمت فين كنتي البارح. قال لي تبعتيني. قلت ليه تبعتك باش نتاكد وباش ما نظلمكش منين نحكم عليك. وجبت التليفون ووريتو التصاور وهو يتعصب وسكت. قلت ليه وعرفت بلا كنتي على علاقة بهذيك خيتي تخليتي عليها، وشفت هذيك اللي هزيتي من المحطة. زاد تعصب. قلت ليه انا راه عرفتك انت اش من نوع، وراه انا وياك مستحيل غادي نكونوا بجوج، غير هني راسك وحبس عليا هاد الافلام ديال الرومانسية الخاويه. قال لي ساليتي؟ قلت ليه صافي ساليت، وقلت لي عندي. قال لي دابا سمعيني مزيان. قلت ليه واخا تقول لي قلتي انا ما تايقاش بك. قال لي شوفي غادي نخليك ترتاحي هاد الايام، غادي نسافروا لفرنسا، وملي غادي نجي غادي نهضروا في هذا الموضوع. صافي ومشى، وانا مشيت في حالي. ودازت ايام وجبت التليفون وبديت كنشوف هذوك التصاور اللي كنت صورتهم ليه مع هذوك خياتي، كنشوف فيهم وكنبكي، ما بقيت كناكل، وليت حزينة وغير ساده عليا. دازت شهر منين مشى، قلت نمشي نسول في القهوة حيت يقدر يكون كيعيط باش يسول عليا في الخدمة، يعطيوني غير نمرتو انا نعيط ليه. وفعلا مشيت وجيت داخله القهوة، مشيت عند السرباي. سلام، بلا شك عقلتي عليا. قال لي اختي. قال لي ايوا البركة في راسنا، راه التكوينه كاملين. ما استوعبت شنو قال. قلت ليه لا انا غير بغيت نمره ديالو ديال فرنسا باش نعيط له. بقى كيشوف فيا. قال لي اختي راه سي اياد الله يرحمه. بديت كنضحك، قلت ليه هاد الضحك الباسل. قلت ليه كلم لي الشاف ديالكم يعطيني النمرة. حتى راسو مشى كلمو، جا عندي ووجهه صفر. قلت ليه الله يخليك النمرة ديال اياد ضروري. قال لي اختي راه سي اياد الله يرحمه، راه دار كسيده خايبة في فرنسا وتوفى، راه 2 سيمانات هادشي باش مات. بديت كنضحك، قلت ليه ويلي الله ينجيه، هادشي باش كتفايلو عليه. قلت ليه هو اللي موصيكم ياك، شوف غير عيط له انت وقول ليه يعيط ليا ضروري. ودرت وجيت غاده في حالي. قال لي اختي، وبدا كيبكي والسباي كيبكي، اختي السي اياد راه عطانا عمرو، راه توفى، ما بقى لينا غير ندعيو معاه بالرحمة. بديت كنضحك وكنبكي. قال لي الله يصبرنا كاملين. قلت ليه لا ما يمكنش، لا ما يمكنش هادشي سالي هكا، وهو غير مسافر وغادي يرجع. قال لي يا ريت اختي ندعي ليه بالرحمة. بديت كنغوت وكنبكي وهما شدوني وكيرشوا عليا الماء. بديت كنتمامد ليهم تما وكنبكي شي ساعتين وهما كيسكتوا فيا. هذاك الشاف قال لي يلا اختي نوصلك لداركم، اري السوارت انتي ما تقدريش تسوقي في هاد الحالة. مشيت ركبت، تصدمت، دموعي حبسوا، ما كنهضرش، حدي كنهضر كنوريه الطريق، الدمعة ما بغات تنزل. وصلني قال لي الله يصبرك، عطاني السوارت ومشى. طلعت للدار، دخلت لبيتي، جات عندي ماما مخلوعه، قالت لي مالك ايمان؟ عنقتها كنبكي، ماما مات خلاني اماما. شكون بنتي؟ اياد اماما، اياد مات وخلاني. بديت كنعاود ليها بالتفاصيل حيت كنت شحال ما عاودت ليها. بدات كتبكي وكتصبر فيا، جابت ليا واحد المهدئ شربته، عاد جاني النعاس. بديت كنحلم بيه جاي كيقول ليا كنبغيك وما ننساكش ايمان واخا نكون تحت التراب. فقت كنغوت اياد اياد، بديت كنبكي عاوتاني، ما بقيت كناكل، ما بقيت كنقرا، غير كنخرج ونمشي لشي بلاصة ونبقى جالسة وكنبكي. بديت كنتخايلو ديما. مشيت للمقابر، طبيعة الحال هو ما تدفنش هنا، ولكن كنمشي وكنبقى نغوت عافاكم كاع اللي ميتين في هذا القبر سلموا لي على اياد وقولوا له كنبغيه وراه توحشتو، عافاكم سلموا لي عليه. وجاو الناس بقاو كيصبروا فيا. دازت شهر وليت حالتي حاله، وليت مريضه، ما بقيت نهضر مع حد. ماما مسكينه كانت خايفة لا ندير فراسي شي حاجة، كون ما كان خوفي من الله كنت غادي ندير فراسي شي حاجة. خرجت كنتمشى وكنبكي، طاح ليا ال tension وسخفت وطحت في الزنقة، ما عقلتش على راسي. حليت عيني لقيت راسي في الطبيب، لقيت اياد واقف على راسي. حليت عيني وسديتهم، عاودت حليتهم وسديتهم، بديت كنبكي. عند بالي عاوتاني كنتخايلو، ولكن لا ما كنتخايلش، هو بدا كيبكي وكيقول لي سمحي لي وكيمسح لي دموعي. ما قدرتش نشد راسي، نط كنعنق فيه وكنبكي وحتى هو كيبكي. قلت ليه علاش اياد درتي ليا هكا، علاش عذبتيني، علاش؟ قال لي كنت مضطر نجاوبك باش نعرفك واش فعلا كتبغيني، وباش حتى انتي تحسي بالحب اتجاهي وتتاكدي منه. سمحي لي يا ايمان، صافي والله ما نعاود نخليك، انا معاك وغادي نبقى معاك، كنبغيك البكايه ديالي، كنبغيك كحلة العفطه. يلا نوضي نوصلك للدار قبل ما يتخلعوا عليك، ووجدي راسك، ماما وخواتاتي باغيين يتلاقاو بيك غدا. صدمني، قال لي يا ايمان قابله تزوجي بيا؟ بديت كنبكي عاوتاني، قابله. ومشيت للدار غادي نتسطى بالفرحه، داخله كنزغرت بحال الحمقى. ماما شافتني بدات كتبكي، عند بالها حماقيت. عنقتها قلت ليها ماما اياد ما ماتش. زادت كتبكي وكتغوت، الله يا ربي الله بنتي. مشات وانا كنضحك، قلت ليها والله ماما حتى كنهضر بصح. حاولت نهدنها وشرحت ليها كل شيء، فرحات، ولكن قلت ليها واخا فيه كان غادي يحمقك. الليل كامل وانا كنهضر معاه في التليفون. نعست وفقت الصباح باش نتلاقى بماماه وخواتاتو، وخرجت من الدار لقيت مول الورد كيتسناني وكيضحك، قال لي مبروك عليكم. قلت له الله يبارك فيك. عيط لي اياد قال لي صباح الخير امونتي، وعطاني العنوان فين غادي نتلاقاهم. مشيت لقيتهم في واحد القهوة، جوج خواتاتو كيسلموا كيعنقوا فيا. ماما حتى هي قالت لي اول حاجة غادي نقول لك شكرا حيت بسببك ولدي دار عقله. المهم دوزنا نهار زوين، خرجنا درنا ضحكنا وتعرفنا وارتاحيت ليهم وارتاحوا ليا. حتى قربنا نتفارقوا جا اياد وباباه لقاونا كنضحكوا. اياد عينيه غرغرو، قال لينا bonsoir عائلتي الزوينة. عرفني على باباه وقال لي باباه بنتي علمي داركم ان شاء الله غدا غادي نجيو نجلسوا معكم شوية. قلت له مرحبا عمي. صافي سلمت عليهم، مشاو، بقينا انا واياد بقينا كنهضروا شوية. ونضت مشيت علمت الدار على لغت ليه. جاو عائلة ديال اياد، داز نهار زوين، كلشي ضاحك كلشي ناشط. قررنا ان من بعد شهر غادي نديرو الخطبة وعقد الزواج، ومن بعد شهرين العرس. صافي داز كلشي مزيان، تزوجنا ودرنا عرس ولا في الاحلام. سافرنا لفرنسا شهر العسل، ومنين رجعنا مشينا درنا عمره باش ربي يسر لينا في حياتنا. وهذه هي نهاية القصة، نتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم، والى اللقاء مع قصة جديدة ان شاء الله. مع السلامة.